السلام عليكم خوتي خواتاتي في كل مكان، كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو نتوما في كامل الصحة يا ربي. عيد مبارك سعيد، نتمنى يدخل عليكم بالصحة والهنا وباش ما تمنيتو ان شاء الله. هذا النهار هذا مميز، هو يوم ولاده النبي صلى الله عليه وسلم. هذا النهار هذا كضروري ما حنا نعرفوا به ونفهموا وليداتنا، خاصة حنا اللي عايشين في الديار الاوروبية، اللي وليداتنا يعني بعيدين على الحوايج ديال العربيه، على الحوايج ديال الدين. يعني حنايا هنايا عندنا واحد الدور اساسي ان حنا نخليو لهم هذا النهار مميز، يعني نديروا شي طقوس، يعني يعرفوا بان هذا النهار مميز، ان حنا نصليو على النبي صلى الله عليه وسلم بزاف، ان حنا يكون عندنا ادعية مميزة، انهم يلبسوا واحد اللباس تقليدي زوين، يعني يعرفوا بان هذا النهار مميز. انا هذا النهار يعني بغيت ندير لهم حتى الاكل، يعني ندير لهم كسكسو. Normalement كنت باغا ندير لهم رفيسه، لكن الوقت ما سمحليش، لذلك درت كسكسو. كيف ما كتشوفيني هنا باش غادي نوجد لهم كسكسو، انا كندير له بزاف د الماء هنايا وكنخليه يشرب باش كيوجد دغيا دغيا، حيت كنا معطلين شوية باش نربح شويش الوقت باش كنبخرو دغيا دغيا كيوجد لي. كنخليه في الماء هنايا، كنخليه راه كيشرب هذا الماء كامل اللي شفتوني راه كيشربو. ما درتش بزاف كيلو، قسمته على جوج، وعاد راه تبارك الله شاط الخير والبركة. يعني حنا بينا خمسة راكم عارفين، يعني ماشي بزاف. وهو تبارك الله الكسكسو كيزكى، يعني كل ما فورتوه كل ما كيزكى ما شاء الله. الناس اللي غادي تبقى تنتقدني تقول لك حنا ما كنحتفلوش ولا بعيد المولد النبوي ولا شي حاجة، حنا ما دايرينش الغياطه والطباله، ولكن خصكم تعرفوا واحد الحاجة، بان حنا هنايا في اسبانيا مثلا ان وليداتنا كيحضروا بزاف المناسبات ديال هاد الناس هادو اللي هنايا، كي الهالوين، راس العام، هذه كيفاش هما يحتفلوا باعياد هذوك، وحنا العيد ديالنا عيد المولد النبوي ما نحسوهمش انه واحد اليوم مميز ديالنا حنا المسلمين. يعني باش يعرفوا حتى حنا عندنا اعياد ديالنا، عندنا عيد المولد النبوي، عندنا العيد الصغير، عندنا العيد الكبير، عندنا رمضان. المهم درت هنايا الحمى ديالي الدجاج وصافي في الثلاجة جبدته. انا هاد النهار درت واحد الطريقة كنت شفتها عند واحد ال youtubeur في اليوتيوب، خديت من هنا شفتها دارت جعيده محكوكه، مزادتها مع مطيشه محكوكه، قلت نجرب هاد الطريقة هذه. صراحة الله خلات المريقه خاطره وزوينه بصح، يعني عجبتني. هنا العطريه يعني كاملة، زدت عليها غير واحد الكنور ديال السمن، بحكم اني ما عنديش انا السمن، والسمن نتوما عارفين كيجيوه مزيون في الكسكسو. صافي درنا هنايا المريقه الطيب ديال الكسكسو، فيها البصيله، فيها الحمص، فيها مطيشه محكوكه، بصله هذيك الجعيده اللي قلت لكم، اولا خيزو اولا الجزر محكوك، والعطريه الابزار والسكنجبير والخرقوم، وكيف ما قلت لكم واحد شوية ديال كنور ديال السمن. غادي نخليهم يتشحروا، ديك الساعات كنزيد عليهم الماء ونزيد عليهم الربيع اللي غادي يكون دايرو في واحد القبيطه، ونسد عليهم يطيبوا. هنايا ملي غادي ندير زدت عليهم شوية زيت العود، هنايا استعملت زيت العود، سالات لي زيت العود، مشيت باش نشري زيت العود، قال لي ديك الراجل اللي كيبيعها راه ما بغاش يجيبها، خصو تدخل جديدة باش ما تبقالوش في عنقو. داكشي علاش ما شريتش، بقى لي شي والله ما بقى لي، خصني حتى ان شاء الله بحول الله تدخل له جديدة، اولا نشري شي طرو غير من ال supermercado على ما توصلنا، على ما يجيب هو الزيت. وانتم عارفين دابا باش يصيفطوا لكم من المغرب ولاو كيرميو كلشي في الجمارك. هانتوما شفتوا راه ديك الكسكسو راه شرب ديك الماء ديالو كامل شربو، يعني هانتوما كتشوفوا راه ولا هو هذاك. صافي كنحربلو بين يديا باش ما يبقاش مكور، باش غادي نديرو في البرمة. كنكون غادي نمشي نجيب البرمة ديالي، عندي واحد البريمه واعرة شريتها من هنا من اسبانيا، بحكم انني حوايجي كاملين بقاو في المغرب، راه ما يمكنش غتقولوا مصيفطوا لي البرمة وصيفطوا لي هذه، يعني ملي خرجينا هنايا شرينا الحويجات من جديد. شريت واحد البريمه غير صغيرة على قدنا حنايا، نهار اللي يجيو عندنا ان شاء الله الضياف بزاف داكشي نشريو بريمه ما اكثر كبر من هذه. صافي هنا غادي نجبد البريمه ديالي اللي غنغسلها وندير فيها الماء باش يطيب، وغادي نعمر فيها الكسكسو ونديرو يبخر. البريمه هذه كي كنستعملها كنغسلها ونمسحها ونخبعها، ماشي يضيعوها لي. هي تشحرات هنايا الماكلة ديالنا شوية، غادي نضيفوا عليها الماء ونضيفوا ديك الربيطه ديال القزبر ومعنوس، وغادي نديرها طيب، ردها طيب، نسد عليها ونمشي ندير الكسكسو يبخر وصافي. هاد النهار ما غاديش ندير الكسكسو بالخضره، غادي نديرو بالتفايه. على داكشي درت هنايا الحمص مع الدجاج، وغادي نديرو غير بالبصيله والزبيب وصافي. هادشي اللي غادي ندير، ما غاديش ندير الخضرة. هنايا صافي انا درتو يتبخر، من بعد ما تبخر كنجبدو باش كنقرش عليه الماء، وهكذا راه كلشي عارف هاد الطريقة هذه، كيبقى تجبدها وترش عليها الماء. وموراها صافي كتبخروا على حسب. انا كنبخرو شي بزاف حيت كما قلت لكم كيرطاب في الاول فاش كندير له الماء كيرطاب، يعني جوج تبخيرات راهم كافيين. مور داكشي الا كان عندك السمينه كدهنو بالسمينه، انا ما عنديش السمن كندير له غير الملحة وسكينجبير هما اللي كنديرو اللي كنسمو بهم، ما عنديش السمن. هادشي ما كان. اهم حاجة هي نفرحوا وليداتنا وصافي. كسكسو يعني بالعادة انا كنديرو الصراحة كل جمعه تقريبا، قليل فيما كنديروش، سواء الا ما كانش عندي الخضرة ديالو او لا كنت عيانه او شي حاجة. ما دائما كنحاول ان نهار الجمعة، لدرجة ان السي محمد سولني هذا النهار واش قال لها ماما هذا النهار واش الجمعة، قلت له لا ماشي الجمعة، هذا النهار عندنا واحد العيد هو العيد اللي تولد فيه النبي صلى الله عليه وسلم. يعني كتبقى تشرح لهم، كاين شي حوايج كيفهموها وكاين شي حوايج ما كيفهموهاش، لكن بالعادة والتكرار راه غترسخ في الذهن ديالهم هادشي، لانه هما صغارين. مثلا السي محمد كيستوعب هادشي، لكن ادم واخا عارف انها فقط انه كيفهم انها حفلة، ما غيفهمش يعني شكون هو الرسول صلى الله عليه وسلم، ما غيفهمش بزاف د الحوايج. يعني هو كي copier، يعني كينقل، كيبقى يقلد خوه وداك الشيء، لكن انه يعرف شنو داك الشيء يفهمو مزيان راه ما يفهموش. يعني باقي صغير 5 سنين باقي ما كيفهمش مزيان، لكن سي محمد الحمد لله راه كيفهم دابا، يعني فاش كتواصل معاه وتشرح له راه كيفهم. هذا هو اللي يعني الغرض ديالنا، ماشي الغرض ديالنا نتاع بنادم كيبقى ينزل عليك بشي تعاليق لا حنا ما كنحتفلوش، لا حنا ما كنديروش، لا حنا ما قلنا لكمش راه حنا شنو جايبين وشنو فاعلين. يعني فقط اننا كنبغيو نرسخوا لوليداتنا ديننا وتقاليدنا بداكشي اللي قادين عليه. يعني كيمشيو مع باباهم للمسجد، يعني كدير واحد المجهود، لان حنايا في بلاد غربية، حنا في واحد الدولة ماشي اسلامية، يعني باش ترسخ لهم الدين ويعرفوا شنو هو الدين راه غتبذل واحد المجهود مضاعف على اللي كيديروه الناس في البلاد، لان حنايا تما كيف ما كنقولوا مسلمين بالوراثه، كتولد في دولة اسلامية، والديك مسلمين، عايش في دولة اسلامية، يعني ما كتبذلش واحد المجهود باش انك تتعرف على الاسلام. لكن هنا لا، هنا خصك تبذل واحد المجهود بحكم ان وليداتك عايشين ماشي مع المسلمين، مع النصارى. هنايا خديت غير البصله، خديت واحد شي 6 واقيلا ولا 7، شكون اللي عقل ماشي 6 ولا 7 البصلات، شلطتهم. البصله راه دايرة 89 ديال السنتيم للكيلو. هاي شفتوا كلشي غلا، كلشي غلا، كلشي غلا. الحمد لله ربي رزقنا. هذيك الزيت اللي كتشوفوها راه فاينه هي الرخيصة في ال supermercados كاملين، كدير واقيلا شي 2 اورو و20 واقيلا و20 الا بقيت عاقلة. اما كلشي غالي فوق، يعني ما كاينش شي حاجة تحت من 2 اورو. شحال هذه راه الزيت كانت في ال Consum غير 99 سنتيم، وطلعوا الزيت للسما باش فاش ينقصوا يبان انهم ناقصوا، راهم دايرين زعما واحد الحاجة واعرة، راهم كينقصوا، فهمتوا؟ راه كانت وصلت لنا 5 لتر ديال الزيت حتى ل 20 اورو. ايوا الحمد لله وصافي، كتجي غير في الدرويش. اما اللي عنده راه ما يحش كاع بالزيادات. هادشي ما كان كيف ما قلت لكم راه غندير لهم كسكسو بالتفايه صافي. من بعد ما كنبخرو كنرشو بالماء، كنديرو مليحة. المهم نتوما عارفين كاع التفاصيل، يعني داكشي راه كاع الناس كتعرف دير كسكسو. شكون هادي اللي ما كتعرفش؟ شكون شي كاينه شي مغربية ما كتعرفش ديرو؟ انا تعلمت الكسكسو فاش كنت كنقرا، يا ربي مزيان فين تعلمته، في الجامعة. في الجامعة فين كنت تعلمت له مزيان، حيت كنت بعيدة على الوالدين ديالي، حيت انا في الاصل تازيه، وكنت قريت الجامعة في مدينة فاس في ظهر المهراز. كنت تماتيك قريت الجامعة ديالي، وكنا ساكنين في الحي الجامعي انا والبنات وداكشي، كنا كنتوحشوا الاكل ديال الوالدين داكشي. كنا تماتيك فين وليت كنتقان كسكسو، حيت كانت فحال اللي عاطيني المهمة خاصة ديال اني ندير لهم كسكسو. حنا كانوا كيتجمعوا البنات ايام الجامعة، كنا كنجمعوا البنات كنديروا 20 درهم من الوحدة ونمشيو نشريو الخضرة ونشريو اللحم ونشريو كسكسو ونشريو ال dessert ونجمعوا كاملين بينا وناكلوا. ايام كل حاجة وفاش كتفكرنا ايام الحي الجامعي وايام الجامعة وايام ظهر المهراز الحرم الجامعي. ما عاد كي ولات الدنيا تماتيك. الناس تفاس قولوا لنا كي دايرة الدنيا عندكم دابا في الحرم الجامعي. كنا كنهودوا للشارع الليدو، كنا كنمشيو ندوزو على الاطلس، كنا نمشيو للبولفار. ايام جميلة دوزناها فاس، دوزنا 4 سنين صراحة la fac كانت زوينة صراحة الله، كانت قرايه، كانت بزاف الحوايج. هنايا ضفت خليتو، انا ما كنديروش الزيت هنا، نبقى نتعاود معكم ونقلب لكم الطيبة نحمخكم هاد النار. بعد ما دابت ديك البصله انا ما درت لها لا زيت لا والو، خليتها هكا كذوب بوحديتها. من بعد ما كتذوب كنضيف عليها داك الزبيب اللي كيكون déjà ماشي مرطبه بزاف، غير واحد شويش رطبته في الماء باش يحيد منه الا كان لاصق فيه شي تراب ولا شي حاجة تحيد منه. وضفت عليه التوابل يعني بحال اللي درت في الكسكسو، زايدة عليهم غير القرفه، قرفه غبرة وقرفه عود، وواحد المعلقة ديال الزبدة ضفتها له، وشوية الزيت وصافي. كنخليهم كيبقاو حتى كيتعسل كيولي مزيون. غنبقى نجمع معاكم زعما نتوما عارفين انا ماشي طباخه ولا شي حاجة، انا كنشارك معكم شنو درت هاد النهار لوليداتي وصافي، اما ماشي غنشرح لكم الخطوات. راه تبارك الله اليوتيوب عامر بالقنوات نتاع الطبخ. المهم سنيده، نسيت ما قلت لكم السنيده. حتى عرفتوا شحال لقيت البارح السكر في ال Consum؟ اورو 30 الكيلو. يلاه ودي عينك. احنا شنو نبقاو نديرو؟ نقطعو السكر، ماشي مشكل الصراحة مزيانه نقطعو السكر. ايوا شنو نديرو الشيء الاخر كي غنديرو له؟ والله الا البارح مشيت راه كنت درت لكم واحد ال live، لقيت السكر داير اورو 30 الكيلو. ما عرفت فين زايدين بين فين ماشيين في هاد الزيادات، غير الله يحفظ الله يستر. والله هنايا راه صفيت ديك اللحيمه، صفيتها باش غادي نضيف شوية الماء على داك المريقه باش تكفاني باش نسقي، باش حيت جات خاطره نحيدها باش ما تبسلش. هاد الوصية ديال الوالدة. نحيد اللحم باش ما يبسلش، عاد نضيف الماء ونخليه يغلى صافي. ديك الساعة غادي للتزيين زينوها باش ما بغيتو. انا سلقت البيض، عمرت واحد التميرات بالكركاع، قليت اللوز، لوز مقلي، يعني الزواق ديال داكشي اللي عندكم في الدار واللي متواجد في الدار غتزوقوا به، فقط باش كيجي واحد يعني كسكسو ديال المناسبة كيكون مختلف على كسكسو العادي. يعني كسكسو ديال المناسبة ماشي هو كسكسو نتاع كل نهار، باش كنخلقوا لهم ديك الاختلاف باش يحسوا ان كاين واحد الاختلاف. هاد النهار شنو كاين؟ علاش ماما دايرة هذا؟ هاد النهار الميلود علاش دايرة هذا؟ هاد النهار العيد الصغير علاش دايرة هذا؟ يعني كيكون واحد الاختلاف. هذا اللبن ديال Aldi حتى هو زادو فيه. نقتل لكم انا غير بالغلا. هذا انا فاش طلعت لاسبانيا لقيتو كيدير 45 سنتيم، دابا رجع 65 سنتيم. وزويون هذا اللبن هذا، انا كيعجبني مميز، يعني فيه واحد اللذة. واخا كنشريو ديال الجزار وهذه بحق هذا ديال Aldi كلشي الناس كلها كتحماق عليه. هنا طيب خويت لهم في هاد الكيسان باش ما يبقاوش يقولوا لي زيديني، مبقاش ماشية ماجي عمري البرميل ماشي الكاس، عمر له الكاس وعطية يشرب اللبن. كيتواتى اللبن مع الكسكسو. هو هذا الطبق الرئيسي. هما هادو وليداتي لابسين اللباس التقليدي بهاد المناسبة دي، حتى انا راني كنت لابسه اللباس التقليدي. ضروري خصنا نحسوا بالفرق. بصحتكم وراحتكم حتى نتوما، وعيدكم مبارك سعيد. كنتمنى ينعاد عليكم بالمسرات ان شاء الله، وتحققوا كل ما تمنيتوه في حياتكم ان شاء الله يا ربي، ويجعل ايامنا كلها عيد ماشي غير هاد النهار، ايامنا كلها عيد ان شاء الله يا ربي. وشكرا لكم بزاف على المتابعة. صراحة الله كنرتاح في الهضرة معكم، كنحس براسي بحال كنهضر مع عائلتي كيف ما كنقول لكم دائما، كنسى راسي كنساجم في الهضرة معكم. شكرا لكم بزاف على التشجيعات ديالكم، والا كان كيعجبكم المحتوى ديالي ما تنساوش انكم تشجعوني، كثروا لي من اللايكات، كثروا لي من الكومونتيرات باش يطلع الفيديو يعني للناس كثر، لان اللايكات والكومونتيرات كيطلعوا الفيديو اللي كيخليوه يطلعوا لعند ناس وحدين اخرين. ولا كنتي مازال ما مشتركش في القناة اشترك، ومرحبا بك. هادشي اللي غنقول لكم، مرحبا بكم وشكرا لكم. ومن الفيديو الجاي نتمنى تكونوا في الف صحة يا ربي. شكرا لكم، السلام عليكم.